بعض المصطلحات: ربع المئة سوا، نصف المئة فوق المئة ساڑھے، مئة إلا الربع پونے. طيب، ملاحظة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. درسنا اليوم سلسلة الأعداد الأردية، وهذا مقطع ثالث لسلسلة الأعداد الأردية، وفيها إن شاء الله نتعلم الأعداد من 100 إلى 1000. قبل أن نبدأ أرجو منكم إن ما اشتركتم قناتي فاشتركوا، وإن أعجبكم هذا المقطع فالرجاء منكم إعجابه. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن تعلمنا من 1 إلى 100، اليوم بعد 100 إلى 1000. طيب، فأنا أذكر أولا مئات وبعد ذلك بعض القواعد المهمة الضرورية، فأرجو منكم أن تشاهدوا المقطع كاملا. 100 يعني 100. 200 200 200. 300 300 300. 300 400 400 400. 400 و500 أو 500. اسماني ل500 في الأردية 500 بذكر ت وبدونها، 500 أو 500. كلاهما ذلك 600 600 600. 700 700 700. 800 800 800. 900 900 900 و1000 1000 يعني 1000. فالآن نذكر بعض القواعد المهمة. طيب، بعض المصطلحات. ربع المئة. ربع المئة يسمى سوا في الأردية، سوا، لكن بشرط أن يكون فوق المئة. فإذا كان ربع المئة فقط بدون المئة فلا يسمى سوا. فمعناه إذا كان العدد 125 يعني 125، فنذكر أولا هذا يعني سوا، وبعد ذلك مئات، ونقول سواسو يعني 125، أو سوا 200 225، أو سوا 300 325. هكذا سوا معناه ربع المئة. وبعد ذلك نصف المئة فوق المئة، نسميها في الأردية ساڑھے، يعني مثلا 350 يعني 350. 450 450. طيب، هذا أيضا فوق المئة. فإذا كان فقط 50 فلا نقول ساڑھے، بل 150 فوق المئة، 350 450 550 إلى 950. إلا في 2، فهنا 2 مستثنيان من هذه المصطلح ولهما اسم خاص. فإذا كان 100 ونصف فنسميها 150، لا نقول 150 بل نقول 150. وهكذا 200 ونصف، 200 ونصف اسمها 250. ف100 ونصف أو 150 اسمه 150، و200 ونصف يعني 250 اسمه 250. هذان مستثنيان من هذه المصطلح يعني ساڑھے، وفوقهما يسمى ساڑھے، يعني إذا كان 350 فنسميها 350، وهكذا إلى 950 يعني 950. وبعد ذلك 100 إلا الربع، وهذا أيضا فوق المئة. 100 إلا الربع يعني 75، يسمى پونے. مثلا أردنا أن نقول 175، فنسميها پونے 200. پونے 200 معناه 175. وأصلا پونے مثل الاستثناء، يعني أولا ذكرنا 200 ثم بعد ذلك
استثنينا منه ربع المئة، فهكذا نقول پونے 200 يعني 175، وهكذا پونے 400. پونے 400 معناه 400 إلا الربع يعني 375. فربع المئة فوق المئة يسمى سواء، ونصف المئة فوق المئة يسمى صاڑے باستثناء اسمين 150 وكذلك 250. والثالث پونے ل75 فوق المئة. طيب ملاحظة في الأعداد يذكر أولا مئات ثم العشرات بدون حرف العطف. مثلا 355 فأولا نذكر مئات 300 نقول 300 وبعد ذلك 55 يعني 55 355. هكذا يذكر أولا مئات ثم العشرات، فنقول 110 110 100، ف100 يذكر أولا ثم 10 يعني 10. وهكذا 444 400 أولا 400 ذكرنا مئات 400 و44 يعني 44. طيب لكن إذا دخل أحد من هذه الأسماء المذكورة، يعني من هذه المصطلحات ربع المئة أو نصف المئة أو 100 إلا ربع يعني سوا ساڑھے أو پونے، فحينئذ يذكر هذا الاسم أولا ثم المئات، ونقول سوا 200 فذكرنا سوا أولا ثم المئات يعني 200. وهكذا 450 أولا ذكرنا الساڑھے من هذه الأسماء ثم ذكرنا الأعداد. وهكذا پونے 900 وبعد ذلك 250 أولا ذكرنا من هذه الأسماء وبعد ذلك ذكرنا المئات. فهمتم جيدا هذا؟ نعم. الآن نذكرها مفصلا. فنقول 100 وبعد ذلك 125 نسميها سواسو، و 150 نسميها 150، ف 150 150، و پونے 200 يعني 200 وپونے إلا الربع. مفهوم؟ پونے يعني إلا الربع، پونے 200 يعني 175، 200 إلا الربع، و200 يعني 200. وهكذا 200 200 سوا 200 يعني 225، أو نقول 200 والربع، و250 200 والنصف 250، وپونے 300 300 إلا الربع، و300 300. طيب فهنا 300 300 سوا 300 325 أو 300 والربع وساڑھے 300. انظروا هنا أتى ساڑھے في المثالين المذكورين، يعني في 150 و250 كان اسمان خاصان فيها. لماذا؟ كما ذكرت لكم هذان الاسمان مستثنيان من هذه القاعدة، فبعد هذين يعني يكون في جميع المئات يكون ساڑھے. مثلا 350 350، 450 450، 550 550 إلى 950. پونے 400 يعني 400 إلا الربع، و400 يعني 400، وهكذا إلى الأخير يعني 500 600. والأعداد يعني سوا 400 سوا 500 650 پونے 700 وهكذا إلى الأخير. أرجو أنكم فهمتم جيدا، وإذا كان عند أحدكم سؤال فاكتبوا في التعليق أنا أجيبكم، وإن أردتم أن أكثر على 1000 فاكتبوا في التعليق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.